بص معايا كده على الفيديو ده. بنتي جودي يا قلب بابا. الراجل ده وفقا لكلامه يعني انه راح عند بيت طليقته علشان بس يشوف بنته اللي وفقا لكلامه برضه ما شافهاش من سنتين 3، ولو اتحطت وسط بنتين 3 من دورها مش هيعرفها. طب ادوني صورتها. طب عامليني كويس. طيب مفيش. اوعى تكون فاكر ان المشكله دي في مصر بس، لا دي في العالم كله. ما هو الراجل في مصر راجل بره، والست في مصر ست بره. هي الجنيه بلد هيبقى اخوه. وعشان كده هنطير للاكوادور علشان نعرف قصة الراجل اللي حل المشكلة دي. راجل من الإكوادور حكايته زي ناس كتير، انفصل عن زوجته وظهرت المشكلة الكبيرة، العيال. عايز أشوف العيال، شوفهم في المحكمة، بشوفهم بالحسنى. لا حسن دي تبقى إرينيه ساليناس راموس، بطل القصة اللي حاول يحل الأزمة دي بطريقة غريبة حبتين، وما أعتقدش إن حد يقدر يعمل كده بسهولة. القانون في الإكوادور والعالم كله تقريبا بيقول إن الحضانة بتروح للأم، للست يعني. الراجل قاعد يفكر لحد ما جات له الفكرة المجنونة إنه يتحول لست، وبالتالي يبقى أمهم هو كمان. بص، نفس اللخبطة اللي عندك دي حصلت للقاضي. قضية عجيبة. رينيه دخل المحكمة وقال للقاضي مش انت هتحكم بالحضانة لأم العيال، انا كمان بقيت امهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. وفضل يتكلم قد ايه هي عايشة في بيئة سيئة وبتسيء معاملة العيال، وفي النهاية مفيش مصدر موثوق بيقول انه قدر بعد كل اللي عمله ده انه ياخد الولاد. يعني خسران جنسه وخسران كمان عياله. الاغرب انه طلع للصحافة بشكله الجديد ده وقال انا ما اتحولتش لسبب جنسي، ولكن اتحولت علشان عيالي اللي برضه خسرتهم. والنهارده بعد فيديو جودي هنا في مصر بتمنى انه يتم تغيير القوانين، او على الاقل نغير العقول اللي بتعنت وبتستخدم العيال عصاية نفش بيها الغل اللي جوانا من بعد الطلاق. وربنا يحمينا من قرار ممكن تاخده وقت الغضب.